هلو فرج. صباح الخير. هم انت كام السارع من الصبح، صباح الخير يجي مساء النور يجي صباح الخير. سير فيلمك ما تجي يصير فيلمك. قاعد بالفي. طبعا قاعد لا شغل ولا عمل. تفضل. ده نسألك السؤال. إيه، كول بالله. شنو الفرق بين المرأة العراقية والمرية الأجنبية؟ سؤالك كلش حلو. شفت؟ اي والله يعني العظيم. قاعد تبيها فايدة. المرأة الأجنبية إذا صار عندها مزال تسوي مفاجأة لرجلها، تسوي له مثل كيكة، تسوي له عيد ميلاد، أيوة. تسوي له كاميرا خفية قلب وتنززه، يعني أكثر شيء نزل. المرأة العراقية إذا صار عندها مجال تطق العباء للسوق، ترجع الظهر مطلوب 75، وإذا كل صار عندها مجال من بيت لبيت، من بيت تشوف لها اثنين متصافين تخليهم يتطلقون. وبعد اكو شغله، الرجال الاجنبي اذا صار عنده مجال يصنع له طياره، واذا ما عنده مجال يسوي له. والرجال العراقي مثل سؤالك السخيف الله يحفظه جاي يقول له شنو يمشي. يسكو شنو يمشي. يسكو والله لا سنة كام السياره لا شغل لا عمل.